الوطني. هل حان الوقت لتعتمد أفريقيا على أبنائها من نجومهم الكبار لقيادة منتخباتها المحلية، واعتماد الأندية على المدربين المحليين، والتخلي تماما عن عقدة الخواجة زي ما بنسميها في مصر، واعتماد على النجوم المدربين الأفارقة للفرق والمنتخبات؟ شكرا. مزيان مزيان بالنسبة لنا بعدا، مزيان الكره افريقية ملي بداو كيتيقوا في ولاد البلاد، ولاد الشعب. Après كاين بزاف د les formations دابا، on commence à être كاملين كنديرو les formations ديالنا في l'Afrique ولا على برا. On est des anciens joueurs، يمكن كنعرفوا احسن من اي واحد بلادنا والروح اللي خصنا نحطيو. انا كنت فرحان بزاف البارح لاليو، parce que تا هو في بلاد ديالو كلا الحصا، واخا كيربح واخا كيدير، ديما حنا ما فرحانينش. ملي واحد عنده واحد كميتجا ولا عنده شهر مزيانين كتفرحوا، هما واقفين كيعرفوا يديروا، donc c'est bien.